بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، السلام عليكم. اليوم إن شاء الله سأتكلم عن وصفة لعلاج السعال للأطفال الصغار. علاج السعال للأطفال الصغار، يعني في هذه الوصفة قد قمنا بتوضيحها بالدرجة المغربية، وطلب مني بعض الإخوة توضيحها باللغة العربية، وقد سنحت فرصة ولا بأس أن نقوم بتوضيحها جيدا. هذه الوصفة تحتاج إلى الفجل. فجل الفجل يعني نوع من اللفت. نقوم ب يسمى الفجل، بس الفيجل هو السداد. الفيجل والسداد. الفجل هو نوع من السلجم. نقوم بحكه جيدا. نقوم بحك هذا الفجل جيدا هكذا. أوراق الفجل هو يعني الفجل. على هذا الشكل، يصبح على هذا الشكل، يعني محكوك. ثم يضاف إليه العسل. يعني هو فيه من المرورة، يعني مار. يضاف إليه العسل، مثله من العسل، 50 غرام من الفجل مثله أو أكثر من العسل. إن كان أكثر لا بأس به، لكي يكون طعمه مائل إلى الحلاوة. ثم نقوم بمزجهم جيدا، ونقوم بتصفية وإذهبوا معنا لتروا كيف تتم التصفية بعد أن تمزج الكميتين من كما كتشوفوا معايا. هذه هي آخر طريقة لوجدنا بها السيرو ديال الفجل والعسل. كنديرو الجبانية، كنديرو الصفاية بحال هكا، كناخدو هاد الفجل والعسل كنخويوهم هنا بهاد الطريقة باش تلاحظوا معايا مزيان. كتورك هكا شوية، كتخليها تقطر في الاخر. غتحصل على واحد السيرو اللي كتشوف فيه، هذا هو السيرو ديال الفجل والعسل. شراب سيرو فجل والعسل اللي غادي يستعملو الانسان اللي عنده الكحة، او يقدر تعصرها بالليفة، داك التقشرة ديال العيالات اللي هي كتعصرها مزيان. غتعصرها مزيان وغادي تصفيها مزيان، وغتستعمل الشرب ديالها معلقة صغيرة للدراري الصغار، كبيرة للناس الكبار، بعد الوجبات 3 مرات في النهار. وهذا كل شيء. السلام عليكم.